الحقيقة بلا مغالطات على خبر وفاة متطوع مغربي في نهائي كأس إفريقيا. بزاف منكم شاف في مواقع التواصل الاجتماعي منشورات كتقول بأن شاب مغربي متطوع من أفراد الأمن مات بعد الأحداث اللي وقعت في نهائي كأس إفريقيا اللي جمعت ما بين المنتخب المغربي والسنغال، وانتشرت بزاف ديال الإشاعات، لكن الخبر ماشي صحيح. اللي وقع بالضبط أن المديرية العامة للأمن الوطني في المغرب دارت التحريات ديالها ونفات الخبر بشكل قاطع، وقالت ما تسجلت حتى شي حالة وفاة مرتبطة بالأحداث ديال نهائي كأس إفريقيا. والجهات الأمنية دارت التحريات ديالها مع جميع المؤسسات الصحية وتأكدت أنه ما كاين حتى شي وفاة من هذا النوع. الأخبار اللي كانت كتنتشر هي فقط شائعات على مواقع التواصل الاجتماعي بلا أساس من الصحة، والسلطات دارت إجراءات باش تتبع الناس اللي نشروا هذه الأخبار الزائفة.